حسابي في البنك ما شاء الله كبير. وان انا من يعني العملاء في البنك الفي اي بي، يبقى انا كده هبقى سعيد. بعض الناس بتظن ان لو انا عندي اولاد كتير، سواء بقى اولاد ولاد وبنات، ومستقر اسريا، هي دي السعادة. بعض الناس بتظن ان طالما صحتي كويسة جدا وحالتي النفسية كويسة وانا مش محتاج لاي حد، فهو ده جل السعادة. خلينا نشوف مع حضرتك اسباب السعادة. هل حاجة من الحاجات اللي انا قلتها دي تعتبر من ضمن اسباب السعادة ولا لا؟ وما هي اسباب السعادة؟ نعم، اللي قلتيها من أسباب السعادة. بس كل إنسان لديه أسبابه الخاصة. مم. يعني بالنسبة لآخر يمكن المال هذا سعادته، وفعلا يكون سعيد ويجتهد ويحقق. لكن أنا في نظري إنه مرتبطة في أمور، 4 أمور، اللي هي التفكير الإيجابي، العلاقات الاجتماعية الجيدة، الرضا، والسلام الداخلي. إذا قلنا التفكير الإيجابي هو الامتنان بما لدينا والاستمتاع باللحظة، إنه نكون إيجابيين. ترى مهم إنه نشوف مم. أي شيء بطريقة إيجابية دائما. لأي حدث في حياتنا له جانبين، فبلاش نركز على نفس الجانب اللي يجينا، مثلا لو مصيبة، مرض، تعب أو أي شيء. لا نشوف بس الجهة السلبية اللي هي موجودة، خلينا نشوف الجهة الثانية، ربما الإيجابي يمكن يكون عندنا أفضل وأحسن وكل شيء. فأنت لو قدرت إنك تحول أي حدث، أي سوء حدث معك، إلى شيء إيجابي، حترتاح وحتحس. فالتفكير الإيجابي نفس الشيء، زي ما قلت لك، إننا نستمتع باللحظة اللي عندنا. في عندنا نعم نحن نستمتع بيها ونشوفها بطريقة إيجابية. بلاش نفكر في القادم مم. وبعدين إيش اللي جاي، هذا ثاني. خلينا نعيش اللحظة، نستمتع باللحظة. مم. لأنه أحيانا التفكير بالقادم هو اللي آه، يخرب ويدمر الحاضر. بالظبط طيب، بالظبط. العلاقات الجيدة، العلاقات الاجتماعية الجيدة طبعا، بقول يعني إنه إذا عندك أهل وجيران وأصدقاء وفرح معاهم وتضحك وتتبادل، مم. يشاركوك في الأفراح والأفراح، هذه سعادة. يعني الوحدة صعبة مم. مهما كانت، يعني قالوها جنة من غير ناس ما تندم. ما تندس. فالعلاقات، نعم، العلاقات الاجتماعية الجيدة، إذا كان عندك علاقات مع الزوج، مع أبنائك، مع أهلك، مع أقاربك، هذه سعادة إنك تجتمع معاهم وتتبادل الأحاديث والمشاكل، يعني حتى إنك تجد الحلول معاهم أو البهجة معاهم. فهذه مم. من النعم، وهذه من السعادة اللي الواحد يحقق سعادة. حتى إنه في عبارة، اللمة عيد. مم. يعني إنك تروح تجتمع مع الآخر وتضحك وتخرج اللي في داخله، خاصة مع الأشخاص القريبين منك. مم. هذه عيد، هذا عيد يعتبر. طيب، الرضا بما كتبه الله. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: من عليه أفضل بات الصلاة والسلام. آمنا في سربه، معافى في بدنه، عنده قوت يومه، فقد حيزت له الدنيا هو بحذر بحذافيرها. خيره. بالظبط. فهذه صدق رسول الله. الثلاثة اللي قلناها هي هنا حنجد من المظاهر، الأسباب اللي أنت قلتيها، اللي هي من آمن في سربه. عندك في أمان، عندك بيت، إن شاء الله تكون غرفة، لكن مم. هذا بيتك ومسكنك، وأنت عندك مفتاح هذا البيت، تفتح هذا الباب وتدخل وترتاح فيه، تنام وقت ما تبغى، تصحى وقت ما تبغى، مرتاح. لا أنت، لأنه غيرك فيه متشرد تحت الخيمة، مم. تحت المطرة، مم. في الشارع. طبعا. لكن أنت عندك هذا البيت، أنت آمن. إن شاء الله تكون، يعني للأسف في بعضهم يعني تكون عندها، ما شاء الله، عندها كثير من الأبناء، 5 6، آه وتشتكي إنه مم. البيت صغير وكل شيء. مع هذا عندك هذه النعمة، عندك هذا البيت كان صغير، اه، غيرك بيتمناها والضحك ويتمنى نعمة الأولاد اللي عندك. فهذا هو التفكير الإيجابي. نشوف النظرة الثانية، النظرة الثانية، ما في بيت، في يوم وليلة ممكن إنك تفقد هذا البيت كله.
ما مم. حد يعرف. فقال لك آمنا فسبه، عندك أمان، تخرج من البيت أنت في مكان آمن، لا في حروب، لا في أعاصير، لا في شيء، هذا آمن، هذه نعمة. ثاني شيء إنه يكون عندك قوت يومي، اللي هو الأمان المادي اللي هو نقول عليه، والمال يعني أنت مكتفي، مم. تكون كثيرة قليلة لكن عندك الصحة وعندك قوت اليوم. يعني حتى ما قال لنا الرسول عليه الصلاة والسلام لسنوات ولا لشهور قادمة، ما قال، حقك نفس اليوم. إذا أنت مم. حقك نفس اليوم، إذا أنت جعت وأكلت وشبعت، هذه نعمة، أنت المفروض تكون سعيد.